وصفتنا اليوم ميني لامونة تاع الزمن الجميل، وصفة ناجحة ديروها في عينيكم، تجي خفيفة ريشة وبزاف بنينة. خدمتها بالعجينة اليابانية، وهاد العجينة تصلح مع كامل وصفات المخبوزات. نبدا بالمقادير. نوجد محسن العجينة اللي بالخف يوجد. نحط كاس ماء مع نص كاس فرينه، نحركهم فوق النار حتى يعقد، نغطيه ونخليه يبرد في الثلاجة. نجوزو la pâte، ندير زوج كيسان حليب دافي، مغرفه كبيرة خميره الخبز، نص كاس سكر وزوج كيسان فرينه. نحركهم مليح ونخليهم يخمروا 15 دقيقة. ومن بعد نزيد حبه بيض كاملة وزوج بياض البيض، الصفار ندير به la crème pâtissière. نزيد كاس غير ربع زيت ونزيد هذا الخليط بعد ما برد، ونفرغ الفرينة، le zeste de citron والملح. والفرينه زدت 6 كيسان، يتسمى en tout درت 8 كيسان. نعجنها 3 حتى ل 5 دقائق، ولا كانت تلاصق دهنوها بشوية زبدة. نخليها تخمر ونوجد la crème pâtissière. درت 3 كيسان حليب، ندير 2 paquets تاع la vanille ونحطهم فوق النار juste باش يسخن. ما بيد يسخن الحليب ندير زوج صفار البيض مع 4 مغارف كبار سكر و3 مغارف كبار مايزينا، والمغرفه لازم تكون معمره. نخلطهم ونبدا نزيد الحليب سخون ونحرك. نرجع كلش في الكاسرونه ونحرك فوق النار حتى يغلي. نغطيها ونخليها تبرد في الثلاجة. بعد ما خمرت la pâte وطلعت، نقرصها ونشكل des boules تاع 210 غرام، نعبز عليهم ونحلهم ويزيدوا يخمروا 12 دقيقة. وهنا زدت شوية كاكاو خلطته مع شوية حليب للحبه تاع البيض، ويطيبوا 12 دقيقة في ال four يكون سخون مليح على 230 درجه. ومن الداخل ندير la crème pâtissière اللي حطيتها في une poche à douille، وفي الوسط ندير la pâte à tartiner تاع المرجان، ومن الفوق درت le nappage و le sucre perlé.